مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. زد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر. مع الله عند هزيم الرعود الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر. مع الله
وحبك الغيوم وضوء القمر مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم كي تطمئن الروح بالإيمان واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر مع وضوء القمر مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفء المطر زد حياة القلب